عمرك سألت في يوم عن العقول المدبرة اللي بتحرك خيوط اللعبة في عالم كرة القدم؟ إنهم يا سادة سحرة خط الوسط اللي بيشوفوا الملعب كلوحة فنية بيرسموا عليها أجمل اللمسات، أو كآلة موسيقية بيعزفوا عليها أدق التمريرات. وفي الفيديو ده هنشوف أفضل 10 لاعبين خط وسط في التاريخ. أنا هقول ترتيبي ليهم، وأنت كمان مستنيك تكتب لي ترتيبك في الكومنتات، وغالبا يعني مش هيطلع بره ال10 اللي أنا هقولهم. فاعمل لايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس عشان تنضم لعيلتنا المتواضعة. ويلا بينا ونيجي للمركز العاشر، صاحب مقولة ان كرة القدم بتلعب بالعقول والارجل مجرد اقدام بنلعب بيها، وهو الانيق الايطالي اندريا بيرلو. لو بنتكلم عن الفن في الكورة فلازم نذكر الراجل الاسطورة ده. بيرلو صاحب ال 45 سنة حاليا بدأ مسيرته في نادي في ايطاليا اسمه بريشيا، ولكن بان ونور مع اندية كبيرة زي يوفنتوس وانتر ميلان وإي ميلان كمان. بس قول لي ايه الحاجه اللي بتميز بيرلو عن غيره من لعيبه نص الملعب؟ اول حاجه هي تمريراته السحريه. الراجل ده كان عنده قدره عجيبه على قراءه الملعب وتسليم الكره لزمايله بالسنتي. وضيف على كده كمان ان هو كان بيعمل الضربات الحره كانها ضربات جزاء. شفت ميسي 2019 لما كان بيحط اي فاول بيشوطه؟ عندكم بيرلو كان نفس النظام بالظبط ساعتها. وعلى جانب البطولات فهو حقق بطولات كتير، منهم بطولتين دوري ابطال مع الميلان، و6 القاب دوري ايطالي، 2 مع الميلان و4 مع اليوفنتوس، واكيد طبعا مع منتخب ايطاليا حقق كاس العالم 2006. وصاحب المركز التاسع معانا هو اكتر لاعب الماني تحقيقا للبطولات في التاريخ. انا هنا بتكلم عن المهندس الالماني توني كروس. ويا سلام لما نيجي نتكلم عن لعيب زي كروس، لعيب بيلعب بمنتهى الذكاء والهدوء، وقليل جدا لما تلاقيه بيفقد الكوره بسهوله. بالاضافه لكده كمان تمريراته السحريه في الملعب ورجليه اليمين اللي ما بترحمش. وبدا الالماني كروس مسيرته مع بايرن ميونخ في 2007، ولكن بدا كتابه التاريخ فعليا لما تعاقد مع الريال في سنه 2014. كان يعتبر كروس عنصر اساسي لا غنى عنه في خط وسط الريال. كان عامل ثلاثيه جباره مع مودريتش وكازيميرو. وشارك ريال مدريد في الفوز ب 22 بطوله خلال 10 سنين، منهم 5 دوري ابطال و4 دوري اسباني. وضيف على كده كمان كاس العالم مع المانيا سنه 2014. ويجي بعديه في المركز الثامن هو ملك التيكي تاكا الاسباني تشافي هرنانديز. لو كنت بتدور على البساطه الذكيه والتحكم الكامل على نص الملعب فلازم عليك انك تتكلم عن اللعيب ده اللي بدا مسيرته مع نادي برشلونه واصبح رمز من رموز النادي الكتالوني. طريقه لعب تشافي كانت بتعتمد على الاستحواذ الكامل على الملعب وتمرير الكوره بكل سهوله، اللي هي التيكي تاكا يعني. وعايز اقول لك ان اسلوب لعبه كان هو حجر الاساس في فلسفه التيكي تاكا اصلا. وخلال مسيرته فاز الاسباني بكل حاجه حرفيا، فاز ب4 بطولات دوري ابطال مع برشلونه و8 القاب دوري اسباني، وكمان بطوله كاس العالم 2010 مع منتخب بلاده اسبانيا، وكمان حقق معاهم اليورو. ويجي بقى في المركز السابع، لو انت ليك في الكره الكلاسيكيه فانت اكيد هتعرف اللاعب ده. هو لاعب خط الوسط البرازيلي زيكو، اللي يعتبر واحد من افضل اللعيبه في تاريخ البرازيل، وكان متلقب ببيليه الابيض. معرفش ايه اللقب المتخلف ده بس عديها. بدا زيكو مسيرته في السبعينات مع نادي فلامينجو البرازيلي، وكان حته لاعب وسط هجومي كان عنده لمسه سحريه وقدره عجيبه على التهديف. تخيلوا معايا ان هو مسجل اكتر من 240 هدف من اصل 400 مباراه لعبهم في تاريخه. وقضى زيكو معظم مسيرته مع نادي فلامينجو اللي حقق معاهم الدوري البرازيلي وكاس كوبا ليبرتادوريس. والصدمه بقى ان هو ما حققش اي بطوله دوليه مع البرازيل، ولا كاس عالم ولا حتى كوبا. اما بقى في المركز السادس اللي اخترنا فيه اللعيب الجوكر، اللي هترميه في اي مكان في الملعب هيقول لك انا موجود، هو اسطوره نص الملعب الهولنديه نابولي. اللعيب ده كان عفريت كوره بمعنى الكلمه، في الدفاع كصلابه مالديني، وفي نص الملعب ولا اجدع صانع العاب. ده حتى يا راجل الهجوم ما سلمش منه. اللاعب صاحب ال 62 سنه حاليا بدا مسيرته مع انديه هولنديه زي فينورد وهاندهوفن، ولكن ما كانش حد يعرفه ساعتها. ولكن لما انتقل للميلان سنة 87 أصبح أحد أشهر اللعيبة في العالم. شارك في بناء عصر ذهبي للميلان، حيث فاز مع الميلان ب9 ألقاب، منهم 3 دوري إيطالي ولقبين من دوري الأبطال. وكان ليه دور كبير في فوز منتخب هولندا ببطولة اليورو سنة 88، وقبليها بسنة بس كان فايز بجائزة البالون دور كأفضل لاعب في العالم. وفي المركز الخامس اللاعب اللي بيشوفه كتير من الناس إن هو أفضل لاعب خط وسط في التاريخ، الساحر الكرواتي لوكا مودريتش. في بدايته كانوا شايفين فيه موهبه كبيره جواه، وبدا مسيرته مع انديه كتيره في كرواتيا. ولكن لما انتقل لتوتنهام ومن بعديها للريال في 2012 بدا في كتابه التاريخ مع النادي الملكي. وده مش كلام كليشيه وخلاص، لا ده بجد وحقيقي، لانه محقق 27 بطوله مع الريال خلال 12 سنه. والغريبه ان هو محقق 4 دوري اسباني و6 دوري ابطال. انت فاهم يعني ايه 6 بطولات دوري ابطال؟ يعني محقق دوري الابطال اكتر من انديه كتيره في اوروبا. هنا مش قصدي على حد بعينه، ها،
وفي 2018 بيقود منتخب كرواتيا للوصول لنهائي كاس العالم عشان يقابل فرنسا ويخسر في الاخر، لكن بالرغم من ده حقق جايزه البالون دور في السنه دي. مودريتش لعيب بيخليك تفهم ان الكوره مش معتمده على الجسم والقوه البدنيه وبس، لا ده بالعقل والذكاء بيخليك تقدم المتعه الحقيقيه في الملعب. ده كفايه ان هو واقف على رجله لغايه دلوقتي. وفي المركز الرابع اللعيب اللي خلى الملعب لوحه بيرسم عليها ابداعه. انا هنا بتكلم عن الرسام الاسباني انيستا اللي طلع ونشأ في الاكاديميه الماسيه في برشلونه، ومن اللحظه الاولى ليه عرفنا ان هو لاعب مش عادي، لاعب حرفيا بيرسم على ارض الملعب، وشكل مع تشافي الثنائيه التاريخيه في نص ملعب برشلونه، والاثنين دول بالذات قادوا برشلونه للفوز ببطولات اوروبيه كتيره خلتهم اسياد اوروبا لسنين طويله. يكفيك ان انيستا لوحده محقق 9 بطولات دوري اسباني و4 دوري ابطال، ولكن هتفضل اللحظه الاعظم في تاريخ انيستا لما سجل الهدف اللي خلى اسبانيا بيه ابطال العالم لاول مره في تاريخه. وفي المركز الثالث الالماني الوحيد الفايز بالكره الذهبيه محور الدفاع الصلب لوتر ماتيوس. كان بيتميز اللاعب ده بقدرته على الدفاع والهجوم بنفس الكفاءه تقريبا، وضيف على كده كمان قيادته وسيطرته على نص الملعب بذكاء عالي جدا. لعب ماتيوس مع انديه كبيره زي بايرن ميونخ وانتر ميلان، وحقق معاهم القاب اوروبيه ومحليه كتير، ولكن سبب الشهره الحقيقيه لماتيوس هي مع منتخب بلاده المانيا، حيث ان هو شارك معاهم في 5 نسخ من كاس العالم، من نسخه 82 لنسخه 98. وفي نسخه 90 من كاس العالم بيقود منتخب بلاده المانيا للفوز بكاس العالم بعد اداء عالمي لماتيوس في البطوله دي بالذات، عشان في نفس السنه بيحقق البالون دور. وفي المركز الثاني اكتر لعيب نص ملعب في التاريخ حقق البالون دور، وهو الاسطوره الفرنسيه بلاتيني. ممكن يكون بلاتيني افضل لعيب نص ملعب شفته في حياتك، بس لو ما كانش موجود صاحب المركز الاول اكيد. بلاتيني كان عنده قدره تهديفيه مرعبه، تحس ان هو سترايكر مش نص ملعب اصلا. مثل بلاتيني 3 انديه اوروبيه خلال مسيرته، وهو نادي نانسي، عجرم، اسف والله يا اخويا مش هتحصل تاني، ما تقفلش الحلقه، ما تقفلش الحلقه، عجرم، وكمان سانت تيتيان، والاهم طبعا يوفنتوس اللي وصل معاهم لقمه مستواه، وحقق معاهم بطولتين من الدوري الايطالي، بطوله من دوري الابطال اللي هي اول بطوله في تاريخهم سنه 85. والدليل على الاعجاز اللي كان بيحققه بلاتيني ساعتها انه حقق البالون دور 3 مرات على التوالي من سنه 83 لسنه 85. فينك انت يا ميسي، ما كنتش شميتها وربك. وفي مشواره الدولي قاد المنتخب الفرنسي للفوز باول بطوله رسميه في تاريخهم، الا وهي بطوله اليورو سنه 84، واللي سجل في النسخه دي من اليورو 9 اهداف. وللعلم يعني الرقم ده محدش عارف يكسره لغايه دلوقتي، ده حتى كريستيانو ما عرفش يكسره. واما المركز الاول افضل لاعب وسط في التاريخ باتفاق الكل تقريبا هو الاسطوره الفرنسيه الجزائريه زين الدين زيدان. زيدان كان اسلوبه في اللعب حاجه كده ميكس ما بين السلاسه والذكاء، كان عنده قدره عجيبه على قراءه الملعب والتصرف بالكوره بالشكل الامثل حتى تحت الضغط. خلال مسيرته لعب مع انديه كبيره في اوروبا زي يوفنتوس وريال مدريد اللي قدم معاهم اداء اسطوري، وخاصه مع الريال، حيث ان هو فاز معاهم ب6 القاب اهمهم بطوله دوري الابطال 2002 وهدفه التاريخي في النهائي طبعا. ولكن بقى على الجانب الدولي اللعيب ده قفل الكوره حرفيا، لا هو فعلا قفلها. زيدان فاز مع فرنسا بكاس العالم سنه 96، لا ومش بس كده، ده سجل هدفين في النهائي. كل ده قدام مين؟ قدام المنتخب البرازيلي في اقوى نسخه ليه على الاطلاق، وترجم الابداع ده الفوز بالكره الذهبيه في السنه دي. وما وقفش كمان لحد كده وبس، لا ده كمان حقق بطوله اليورو سنه 2000 ليصبح زيدان بطل قومي في فرنسا. وفي سنه 2006 يعلن الاسطوره الفرنسيه اعتزاله بعد النطحه الشهيره الماتيروزي طبعا. وبكده عرضنا مع بعض افضل 10 لاعبين خط وسط في التاريخ. فلو وصلت لغايه هنا اعمل لايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. انا حاسس ان انا بقول كلام كليشيه، بس ده حقيقي بيفرق معايا جدا في اللي انا انزل حلقات حتى لو نفسيه. فاعمل لايك وسبسكرايب بقى. وكان معكم اخوكم مروان ميزه، وسلام.